طالع وزايد خد مسافه كويسه لغايه ما وصل لوليد سليمان على الارض تاني لعبد الله. هو ده العمل الجماعي اللي بتكلم عليه. هاني عرضيه خطيره اول جمله، وهنشوف ابراهيم نور الدين يدي ركله جزاء، ركله جزاء للنادي الاهلي بعد الجمله اللي عملوها في الدقيقه 20. وقلت الاهلي ما ظهرش، انما 7-8 تمريرات في منتهى الجمال والروعه، وهنشوف ابراهيم نور الدين مد قراره. انما بص محمد هاني هو اللي عمل الشغل يا ولد يا لعيب. ادي اللعبه وادي القرار ابراهيم نور الدين، هنشوفها مره ثانيه وثالثه. انما ادى ركله جزاء وبيعترض حسين الشحات. ادي هشام وادي العرضيه وادي التدخل عبد الله السعيد وهشام محمد اللي جاي من وراه. وقريب ابراهيم نور الدين ايه كان معاهم جوه الكوره جوه اللعبه، هو اقرب، هو اللي واخد قراره. ولسه مودي وهاني سعيد بيتكلموا مع ابراهيم نور الدين. نتكلم على التحكيم الناس تزعل، نتكلم على القرارات الجماهير تزعل. ادي اللعبه وادي هشام وادي عبد الله السعيد وادي التدخل وادي ركله الجزاء. ركله جزاء هيتكلم عليها نجومنا في الاستوديو التحليلي الكابتن فتحي مبروك والكابتن علاء ميهوب مع الاعلامي تامر صقر. وضرب الجزاء لصالح عبد الله السعيد مع الدقيقه 21. اخر لاعب سجل من النادي الاهلي كان عمرو جمال الموسم اللي فات. وليد سليمان واقع على الارض. وهنشوف الحوار اللي بين عبد الله السعيد الاهلي اللي حضر باول هجمه حرك فيها الكره بشكل ايجابي باكتر من 5-6 تمريرات من وسط ملعبه لو شفناها من البدايه. ادي اللعبه وادي التدخل ادي الكره بتاعت وليد سليمان. يعني ركله الجزاء وليد سليمان بان لان عبد الله كان رايح وهشام محمد لسه جاي جنبه، انما القرار موجود وابراهيم نور الدين شايف الكوره. وشفنا الاعاده بتاعت وليد سليمان والتدخل. وادي ركله الجزاء عبد الله ومسعود. جول هدف اول للنادي الاهلي عبد الله السعيد بعد 22 دقيقه. الاهلي يتقدم رغم ان ما كانش فيه تواجد هجومي بكثافه او هجمات شرسه متتاليه على دفاعات المقصه. مرتين راحوا بتمريرات اماميه طوليه وغاب الاداء الجماعي لغايه اللعبه اللي وصلوها كويس قوي لمحمد هاني اللي ليه 50% من الجون او ركله الجزاء بعد ما راح وطلع يقدم خدماته الهجوميه. بتكلم على محمد هاني الباك اليمين. وفرحه حسام البدري مباراه النهارده ب6 نقاط، التاني اللي جاي وراه على طول نادي المقصه. لو قدر